مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. رمضان كريم. حلا اليوم حلا سهل وسريع اسمه حلا البسكت. بالبداية راح نحتاج باكيت بسكت، اي نوعية متوفرة، اي شي متوفر عندكم بسكت خلوه، لا تلتزمون باي نوع. ضفنا باكيت من البسكت للخلاط، بعدها ضفنا كوب من الحليب السائل، وبعدها ظرف فانيلا، وبعدها خاشوكين من الشكر، وبعدها علبة قيمر. أنا متوفرة عندي هذه أبو غريب، ترهم القيمر الكبير أو القشطة، أي نوعية متوفرة. وبعدها خاشوقة كبيرة من الحليب المكثف المحلى. راح نخلط كل الكمية بالخلاط خلط زين بحيث يصير عبالك عندنا عصير بس شوية ثخين. بالخلاط نخلطهم كل الزين. راح نقسم الكمية إلى قسمين، قسم راح نديره بكوب، والقسم الثاني يبقى بالخلاط. راح نضيف له خاشوقتين من الكاكاو الطوز، هذه الخاشوقة الأولى وهذه الخاشوقة الثانية، ونخلطها هماتين، صارت عندنا بطعم الكاكاو. بعدها راح نجيب ماعون، الأفضل أبيض ما بيه نقشات حتى تطلع النقشة كلش حلوة. نخلي طبقة بيضة وطبقة كاكاو، طبقة بيضة وطبقة كاكاو إلى أن الكمية تخلص. أنا هذه الكمية عندي سوت لي 3 مواعين مثل اللي تشوفوه قدامكم. بعدها راح نجيب الخاشوقة أو عود مال أسنان أو شنو المتوفر، ندخل الألوان ببعضها حتى يعطينا هذا الشكل والنقشة الحلوة، كلش حلوة، يعني تفتح النفس، شكلها حلو. والأفضل من هذا كله إنه طعمها كلش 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 طيب، يعني فعلا كلش طيبة. أتمنى تجربوها يا رب عجبكم. لا تنسونا باللايك والتعليق الحلو.